علاش حتى كيموت الانسان عاد كنساعدوه ونساندوه؟ سلام. حقيقة في دقيقة. علاش حتى كيموت الانسان عاد كنبداو نترحموا عليه، نعاونوه، نوقفوا له في جنازته؟ وكاين اللي كيعاون حتى بالفلوس، اللي ممكن كمثال ان داك الانسان يقدر يكون مات حيت ما كانوش عنده فلوس باش يداوى. علاش حنا حتى كنتجرحوا وكنتألموا عاد كنتفكروا بلي حنا بشر وانسان وخصنا نعاونوا بعضياتنا ولو بالكلمة الطيبة؟ علاش خصنا تنشوفوا داك الانسان دايز مكفن غادي للقبر عاد نبداو وكان طيب وكان مزيان، اجي فلان نعطيو باش نديرو ليه 3 ايام ديالو، اجي فلان واش تقدر طيب، اجي فلان دير. هادشي كامل تخربيق، حيت الفعل خصو يكون وداك الانسان على قيد الحياة، نساندوه، نسمعوا له الكلمة الطيبة، نوقفوا معاه، الا كان محتاج ماديا حتى هو نعاونوه الا كان بالامكان ديالنا، ماشي صافي حتى يديموا الامانة امانته. لنغير سلوكنا.